عليكم، تحياتي للجميع. قبل ما نبتدئ دائما في التفاصيل أشكر الجميع وكل المتتبعين والمتتبعات ومحبي قناة دنيس بالبشير وقناتكم أيضا. الناس اللي شافت أول مرة القناة بالطبع إذا أعجبكم المحتوى فأدعوكم بالاشتراك فضلا وليس أمرا. الحمد لله بفضل الله ذهبت إلى مطار اسطنبول الدولي الجديد لأعمل لكم واحد الفيديو للمشاهدين قناة دنيس بالبشير باش نشرح لكم طريقة السفر ما بين تركيا والمغرب وشرح كيفية أداء المخالفات اللي هي الاسم ديالها فيزا إهالة بريمي فيزا فولوشن ديبارتمنت تركيا جمهورية باكالك جوتش إدارتي كان المدير. هاد البلاصة اللي كتواجد دي دانشمان لك إلا ما فهم دانشمان لك انفورميشن إلا ما فهمتوش شي حاجة كيمكن لكم تجيو تاخذوا المعلومات هنا. وعندنا الأصدقاء ديالنا غادي نديوهم اليوم نصيفطوهم في الرحلة ديال 15 2021 في العرب في طائرة المملكة المغربية. جينا معاهم باش نصيفطوهم وغادي نرسل حتى الاخ ياسين المنصوري تا هو راه الحمد لله تشافى لينا ولا بخير ورجعت المياه الى ما جرى. اليوم راه غادي نصيفطوه دابا الساعه عندنا الخمسة تقريبا. الحمد لله راه درنا الاجراءات كلها وغادي نصيفطوا حتى الاخت امال. الاجراءات راهم دازوا بخير ولا خير. دابا حنا غادي نمشيو ننتقلوا للبلاصه ديال تركيا جمهوريه هازينافي ماليه باكالك باراجازا تحصيلات ريفيزاني. هاد البلاصه هذه اللي هي سميتها تشيكين ان بيرغيلار. الا ما عرفتوا بغيتوا تعرفوا الطائره ديالكم فوقاش غتمشيو ولا غادي تعطل تيمكن لكم تجيو لهنا وديروا تشيك ان. اوكي حنا غادي نمشيو للبلاصه ديال هذه تجي. هذا المطار هذا راه كبير بزاف فيه ب ج د في حتى الاس. اوكي حنا دابا غننتقلوا لهاد البلاصه هذه باش نشرح لكم الناس المغاربه اللي كيدخلوا اول مره وما عندهم الجزاء كيفاش غادي يديروا باش يمشي. ها هي انا غادي نمشي لها. كاينه خمسه ديال الاختيارات ديال سيتشناك في الفيزا ايهالاسي. اوكي كاين مكتوبه فيها سرا نومراسي الماكيتشن تكلانيز كليك هير تو جيت اور كيو تيكيت. يضغط على الزر لتذكره الانتظار. انا كنشرح لكم باش لا جيتوا هذه المره بتجيو هذه البلاصه رقم واحد هذه اكزيت تشيكيش يعني رقم واحد. انا غادي نمشيو حتى لعين المكان لهاد البلاصه. النهار ملي تبغيو تجيو هنايا غتجيو حتى لهاد البلاصه هذه هاد الماكينه هذه ها هي وانتم كتشوفوها. انا جيت لكم حتى فيها خمسه ديال الاختيارات. غادي نختاروا اللغه العربيه. اضغط على الزر لتذكره الانتظار يعني او سرا نومراسي الماكيتشن تكلانيس. كنبركو هنا كطلع لنا التيكيته ديالنا شنو كاين فيها فيزا اهاله. خدينا ديالنا التيكيت ديالنا الباركود. كاينه هاد البلاصه هادي فيها تركيا جمهوريه في هازينه ماليه باكالك هادي باش كنخلصوا الفلوس. حنا غادي نمشيو لفيزا اهاله. هاد البلاصه هادي اللي كنخلصوا التيكيت ديالنا فيها. اوكي كنتظروا كنمشيو عند المأمورين. المأمور هذا ديال جوتش ادارسي هاد الصديق فيزا 400 ليرة خلص 400 ليرة هنا كيجي تخلص بها. دونك الناس دابا بخير راه دفعنا التيكيتات ديال الاخ ياسين والاخت امال. ها هما الناس كيسانوا المغاربه اللي غادي يسافروا ها ياسين دابا الحمد لله وصلنا للجمرك. ياسين دابا غادي نرسلوه يمشي للمغرب ان شاء الله باذن الله. تمام. We must be disposed in the sanitary bag located in the pocket in front of you. We also inform you that the cabin has been sanitized according to National Health recommendation. Some sanitizing products are from also. We ask you to keep them away from any heat or glitches. We ask you as well to not use them on the aircraft equipment and we thank you for your attention. ثم وأرجو من المسافرين الذهاب قبل الرحلة ب5 ساعات. لماذا؟ على الأقل لأجل إجراء الإجراءات الإدارية في المطار. وأدعو جميع المشاهدين والمشاهدات إكمال هذا الفيديو إلى الأخير للشرح والله ولي التوفيق ورحلة موفقة للجميع. الحمد لله الإجراءات دازت مزيانة. الأخ ياسين رحنا رسلناه للمغرب وحتى الأخت أمال وشي أصدقاء أخرين صيفطناهم. دابا هادشي بغيت نشرح لكم شنو المعنى ديال هاد فيزا إهالة بريمي فيزا فولوشن ديبارتمنت. هاد البلاصة هادي اللي هي صورت لكم دابا خليت لكم الصورة ديالها هي فاش كتجيو تخلصوا الجزاء ديالكم او بغيتي تخلصوا ولا مابغيتيش تخلصوا يكون عندكم المنع. الا بغيتوا الا دخلتوا في الاول المطار
من البوابه رقم 1. ملي كتدخلوا لتما كاينه ها انتم دخلتوا دفعتوا اللاكيج ديالكم، داروا لكم الكونترول. تدخلوا اولا غتجيو لديك البلاصه اللي وريتها لكم قبيله، فيزا اهاله. اوكي، اللي مكتوبه في هذيك الماكينه 4 ديال الاختيارات اللي هما مكتوبه فيهم السرا نمره الماكيتشن تقلانين ولا اضغط على الزر لتذكره الانتظار. اوكي، نتوما غتختاروا يا العربيه ولا التركيه بلا ما تمشوا الانجليزيه. كليك هير تو جيت اور كيوت تيكيت. دونك هاد البلاصه هادي كتعطيهم الجواز السفر ديالكم وكتعطيهم التيكيتا. قبل ما تجيو لهاد البلاصه هادي كتمشيو تدفعوا اللاكيج ديالكم هو الاول. هذا هو الخطا اللي كيديروا بزاف ديال المواطنين والمواطنات، كيجيو لهاد البلاصه هادي وياخذوا داك التيكيت وتيبقاو يساينوا هنا، او ما تيجيوش لهاد البلاصه هادي وما كيدفعوش اللاكيج ديالهم وكيمشيو يدفعوا عند البوليس، والبوليس كيردهم عاوتاني كيعاودوا يجيو يقبطوا عاوتاني الصف هنايا وتيبقاو مسخسخين. هادشي فشي شكل. دونك وبعد ملي تجي عند هادو كتحول لهاد المنطقه هذه اللي سميتها تركيا جمهوريه هازينافي ماليه باكالك باراجازا تحصيلات لاري فيزناسي. هاد البلاصه هذه كتجي ملي كيعطيكم شحال ديال الخلاص الا كنتو غادي تخلصوا راه تيعطيوكم تيقول لك اجي تخلص هنا. وهاد البلاصه هذه كدوز فيها غير تركيش ليره. اوكي، راه كتبينها ساعه ترك ليراسي اونلي تركيش ليره كاتبينها. وهاد الناس هادو الدانشما ما تسولوهمش، ما كيبغيش تيسولوهم، راه كاتبينها دانشما ديليز نوت كونسوليشن لا للتشاور، راه كاتبينها تما كاينه. ما تسولوهمش، منفخين وحشي شويه، فهمتي؟ ما تسولوهمش اخوتي المغاربه، ما كيبغوش يسولوهم. راه الا بغيت تسول شي واحد غتمشي للدانشمان لك اللي وريتها لكم قبل. اوكي، هذيك هي البلاصه اللي يمكن لكم تمشي تاخذوا فيها الانفورميشن البلغي. دونك انا شنو قلت لكم؟ منين تدخلوا اول مره دخلتوا عندكم بغيتوا تعرفوا عندكم الجزاء، ما تمشيوش تطبعوا الباسبور ديالكم ويرجعوكم البوليس ويمشي عليكم الوقت في لومبارغومون. ملي كتمشيو اول مره تدفعوا اللاكيج ديالكم في لومبارغومون، اوكي، كتدفعوا كيعطيكم واحد التيكيته، واحد الورقه هي غنخليها لكم دابا غتشوفوها دابا. اوكي، هي هذه كتاخذوها، كتجيو تاخذوا ديك فيزنا اهالتي، ديك سرا نمراسي كتاخذوها اللي قلت لكم سرا نمراسي الماكيتشن تقلانيز. ملي كتاخذوا هذيك باش ما كتضيعوش الوقت، لا بدا خاصكم بغيت تخلصوا الجزاء راه كتخلصوه، ما بغيتوش تخلصوا الجزاء راه ما كتخلصوش. كيعطيكم واحد الورقه كيديروا لكم المنع، واش عام ولا عامين ولا 3 سنين ولا 4 سنين على حسب داك الموظف اللي كيكون حداك. يقدر يعطيك الجزاء يقدر ما يعطيكش. ملي كيدخل السيستم كيدخل ديال الكوتش ادارسي، والكوتش ادارسي اللي كتعطيه المنع. كاين واش كاين الاستيطاف، واش عاود خديت يعني كاين بزاف ديال الامور. اوكي، انا هادشي كنبغي نعطيكم هاد البلغي باش ما تمشيش عليكم الطائره ديالكم، لان بزاف ديال المغاربه اليوم 15/6/2021 مشات عليهم الطائره ديالهم، بقاو كيتماطلوا كيدوروا. وهاد البلاصه هذه فيها حتى مكتوبه اسطنبول ايروبور سرا بوردان ترقيبه دينيس، يعني ممكن يكون عقلوا عليها، راه غتشوفوها في الجنب ديال الحيط. اوكي، تيمكن لكم تبقى تراقبوا التيكيت، لان كاين من 3 5 3 3 2 6 هذوك الارقام، وهذوك اللي الجهه الاخرى ديال 1277 هذوك هما النمرات السرا نمراسي كتبعوهم وكتبقى تراقبوا دوك الرقم ديالكم باش ما يمشيش لكم، لان تما كاين داك الضوء الاحمر ما تيبانش. هنا كيمكن لك تكون جالس في الكرسي ديالك اللي وريت لكم قبيله ديال فيزا اهاله، هذاك الصالون تيمكن لك تبقى جالس تما كاين وكتراقب هذاك الشيء. ملي كيعطيك هذاك الموظف هذيك الوثيقه كتجي ترجع لهذيك الماليه تركيا جمهورية مكتوبة تاجة هازينافي مالية باكالك باراجازا تحصيلات فيزناسي. الناس اللي كيمشيو لتما كاين راه ما تيقبلوش ما تيقبلوش الاورو ولا الدولار، وما تيقبلوش الكريدي كارد. اوكي، سيروا صرفوا الفلوس ديالكم باش ما تضيعوش الوقت، يكون تيخدموا غير بالليره ما تيخدموش بالكريدي كارد. ما ماشي البيريم باراسي ترك ليراسي باش كيخدموا. دونك باش ما تمشيش عليكم الطائره ديالكم، الله يخليكم دخلتوا للمطار، اجيو سيروا دفعوا اللاكيج ديالكم في لوبارغومون، اجيو لهنايا خذوا التيكيته ديالكم، هذيك الورقه في الفيزا اهاله اللي كتدفعوا فيها الجزاء، فهمتيني؟ غتاخذوا ديك التيكيته غتمشيو تقبطوا الصف ديالكم، كتمشيو عندك السيد كيضرب في الكمبيوتر هو اللي تيقول لكم شحال عندكم ديال الجزاء. بغيت تخلصوا كتخلصوا، ما بغيتش تخلصوا ما كتخلصوش. ما تمشيش تخلي هادشي حتى الاخر وتمشي تطبع عند البوليس، او البوليس غير يرجعوك، غادي يقول لك سير رجع عندهم عاوتاني، سير رجع لهذيك الكوتش اداره سيكانا المدير وغادي تسخسخ. دونك غتمشي عليك الطياره. تمام، انا عملت لكم هذا الفيديو ده قصير باش تعرفوا، وتحياتي للجميع. وحاجه واحده اخرى بغيت نزيد نبارطاجيها معكم.
وهي كاع الناس اللي قطعنا لهم اللي هما حجزنا لهم التذاكر ديالهم في الهرم، راه الحمد لله دازت الامور بخير وعلى خير. راه حنا كنحجزوا التذاكر ديالنا من شركه الشروق، الاخ مصطفى الصديق ديالي، راه كاع الناس اللي قطعناهم، الناس اللي درناهم البي سي ار ديالهم وكونفيرمينا لهم التيكيتات ديالهم، راه الحمد لله ركبوا في الطائره ومشاو بخير وعلى خير. راه دابا راه يقدروا يكونوا وصلوا دابا للمغرب باذن الله. وتحياتي للجميع من هذا المنبر، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. خوتي المغاربه ملي تدخلوا دائما للمطار الله يخليكم ما ديروش هذا الخطا هذا باش ما تمشيش عليكم الطائره ديالكم، سيروا شولوا دائما، هو الاول الجزاء ديالكم، خذوا التيكيته ديالكم وهي الاولى، راه لا ما خديتيش التيكيته ديالك راه غادي يرجعك عاوتاني. دونك هذا هو الخطا. الحاجه الاولى هو ندفع الاغراض ديالي هما الاولين، ناخذ هذيك التيكيته ديالي، نمشي لهاد البلاصه ديال الفيزا اهاله، ناخذ الباركود ديالي، نمشي عند المامور ديال الكوتش ادارسي يعطيني التيكيته ديالي، نمشي الا بغيت نخلص نمشي عنده فيزنا ماليه بكارلك، الا ما بغيتش نخلص نمشي اخويا ندفع نطبع وندخل بحال هاتي، لان الشرطه غادي يعاودوا يسولوك، غادي يقول لك فين هي الورقه، الا ما لقاوش عندك الورقه غادي يعاودوا يرجعوك عاوتاني. والحمد لله اللهم اني بلغت. وغدا ان شاء الله غنعمل لكم ديال واحد الاخت مسكينه المرحومه توفات الله يرحمها باذن الله، الاخت فاطمه المرحومه الله يرحمها برحمه الله، زوجة الاخ فؤاد. غدا نعمل لكم هذا الفيديو، وتحياتي واستودعكم الله والى اللقاء.